بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت الرحمن الرحيم. اللهم إني أهد إليك في هذه الحياة الدنيا وأشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك، فلا تكلني إلى نفسي فإنك إن تكلني إلى نفسي تقربني إلى الشر وتباعدني من الخير، وإني لا أتكل إلا برحمتك، فاجعل لي عندك أهدا توفيه إلى يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.